السلام عليكم ورحمة الله. معكم معاذ الصاعوي. اليوم بإذن الله بنتكلم عن شيء مهم جدا من الأشياء اللي ذكرناها كثير، ولكن ما تكلمنا عنها بالتفصيل في المقاطع الماضية، وهذا الشيء هو وقفة القتال. طبعا نفس ما ذكرنا في مقطع من المقاطع أن وقفة القتال تختلف من فن لفن ومن مدرسة لمدرسة، ولكن طبعا هنا نحن بنستخدم وقفة واحدة حتى ما نلخبطكم، واللي تابع لأي مدرسة من مدارس فنون الدفاع عن النفس يتابع الوقفة اللي هم عليها. ولكن نحن اليوم بنغطي أمور أساسية ومهمة في وقفة القتال والخطوات والحركة، فتابعوا المقطع حتى تستفيدوا. طبعا الشيء الأساسي في وقفة القتال بعد أن الأيادي تكون فوق هي القدم. التركيز بيكون أكثر شيء على الأقدام، فخلونا نعدل الكاميرا ونشوف حركة ووضعية الأقدام. طبعا نفس ما تكلمنا في المقاطع الماضية أن القدم الضعيفة هي اللي تروح للأمام، ومسافة الوقفة هذه بالتحديد تختلف من فن إلى فن، ولكن الوقفة اللي أنا أفضلها دائما هي تكون بهذه المسافة. فمن هنا تأخذ خطوة للأمام، وبهذه الطريقة تكون مستعد للخطوة الثانية لوضعية القتال. بعد ما أخذت الخطوة من هنا تثني ركبك، وثني الركب أمر مهم جدا في وضعية القتال حتى تتمكن من الحركة بسهولة. فإذا الأقدام فوق حركتك بتكون شوي صعبة، بتكون واضحة للخصم، لذلك لابد أو يفضل ثني الأقدام حتى حركتك تكون خفية وأسرع، وانطلاقتك تكون أقوى. فمثلا إذا أنت واقف بهذه الطريقة والأقدام مستقيمة وأردت أنك تؤدي لكمة عكسية ممكن تؤديها، ولكن إذا كانت وقفتك منخفضة بهذه الطريقة فاللكمة بتكون أسرع وأقوى. طبعا بعد ما تنزل أقدامك أو بعد ما تثني ركبك بهذه الطريقة ننتقل إلى الحركة والخطوات أثناء القتال. طبعا الخطوات في أنواع كثيرة من الخطوات، ولكن بنتكلم عن أهم النقاط في الحركة أثناء وضعية أو وقفة القتال. فمن الأمور المهمة أن أثناء الحركة تبقي الركب منخفضة، يعني ما تتحرك بهذه الطريقة بعدها تروح فوق وتنزل تحت بهذه الطريقة، لا، تبقي الركب منخفضة، من هنا تتحرك، من هنا تتحرك. هذا الأمر الأساسي الأول. الأمر الثاني هو أنه من هنا من هذه الوضعية تحرك القدم اللي على الجهة اللي أنت بتتحرك لها. شو معنى هذا الكلام؟ معنى هذا الكلام أنه إذا أنت بتروح أو بتخطو للأمام ما تبدأ بالقدم الخلفية، ولكن تبدأ بالقدم الأمامية بهذه الطريقة. وإذا أنت تتحرك للخلف تبدأ بالقدم الخلفية، وإذا تتحرك لليمين تبدأ بالقدم اليمنى،
إذا بتتحرك لليسار تبدأ بالقدم اليسرى، فتتحرك للأمام وتتحرك للخلف، تتحرك لليمين تتحرك لليمين، تتحرك لليسار، تتحرك للأمام، تتحرك إلى الخلف. طبعا لابد أنك تتدرب على هذه الخطوات وتستطيع أنك تتحرك بسرعة حتى تتمكن من الحركة بحرية أثناء القتال. والأيادي دائما تكون هنا، تكون للأعلى، ما تنزلهم، تخلي الأيادي فوق، تحافظ على الأيادي فوق وتتحرك. فتتدرب، تروح للأمام وترجع للخلف، تروح للأمام وترجع للخلف. طبعا تلاحظون أثناء الخطوة أو أثناء التحرك بعد ما تخطو سكر القدم الثانية بهذه الطريقة، فما تتحرك وتخلي قدمك الثانية ثابتة، لابد أن تسكرها. وحركة القدم نفس ما تلاحظون ما تكون جر بهذه الطريقة، وإلا اللي يشوفك بيظن أن قدمك مصابة أو مكسورة. فلابد أن ترفع القدم، ما ترفعها بشكل كبير، هذا أيضا خطأ وبيؤدي إلى بطء في الحركة. ترفعها بشكل خفيف جدا، من هنا 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. بهذه الطريقة تتحرك للأمام، تتحرك للأمام وللخلف، ونفس الشيء لليمين ولليسار، لليمين ولليسار، لليمين ولليسار، لليمين ولليسار، لليمين ولليسار. بعد ما تتمكن بعد ما تعلمت هذه الخطوة تزيد الخطوات، مثلا 3 خطوات للأمام، 3 خطوات للخلف، 1 للخلف، 1 2. طبعا المكان ما يكفي والكاميرا ما توسع، لذلك أقلل الخطوات. تستطيع تضيف خطوات أكثر، 5 6 10 خطوات، وتحاول تتحرك بسرعة أسرع ما تستطيع مع المحافظة على مستوى الوقفة، لا تروح فوق وتحت. لاحظوا هذا المثال الخاطئ للحركة، أنت تتحرك بهذه الطريقة مثلا، هذا كذا حركتك بتكون بطيئة ومكشوفة للخصم، أو إن خطم قدمك تكون ملزقة في الأرض كذا، بتحرق رجلك، حركتك بتكون بطيئة جدا. طبعا هذه كانت خطوة ونوع واحد من الخطوات اللي تستخدم في وضعية القتال. بنتكلم أكثر عن خطوات ثانية في مقاطع قادمة. اتدرب على هذه الوقفة وقوي رجلك حتى تتمكن من أدائها بشكل صحيح وتستمر عليها لفترات طويلة. هذا كان كلامنا اليوم عن وقفة القتال. لا تنسى تشارك في القناة، تفعل التنبيه حتى توصلك مقاطع
القادمة عن وقفة القتال. لا تنسى تشوف المقاطع الماضية وانشر المقطع، وحياكم الله.